الاشكاليه ديال التعبير بصفه عامه. النقطه الاولى في اما ملتمسات او اقتراحات تاع الساده الرؤساء واللي تنحسوا فيه الصعوبه والاكراهات ديال الممارسه، ولكن ايضا الصعوبه والممارسه يعني هناك ايضا حس بضغط من طرف المواطن. هذا هو اللي خلى هذه الاقتراحات تجي بهذا الشكل. المبدا اللي كاين هو القانون. القانون يعلى ولا يعلى عليه. لان ما نمشيوش عاوتاني في هذا النقاش ونقولوا هذا القانون هذا متجاوز وبالتالي ندير اللي بغيت، لانه ما غيحميك حتى شي واحد. القانون يجب ان يحترم مع الليونه في الممارسه، وتبقى يعني الارسنه يعني القانونيه راه قابله للتغيير وللمواكبه. هنا فين تيجي يعني هذه الملتمسات من الاحسن انها تكون على شكل يعني اقتراحات، وعندنا الوسائل والقنوات المتداوله لإيصالها. الان الممارسه فيما يخص القانون ديال التعبير بصفه عامه. الليونه تكلمنا على هذا الشيء ديال التجزيء والتقسيم. هذا ما تيمنعش انه على مستوى اقليمي هناك لجنه اللي يمكن لها الدرس وليس هاد الاحياء اللي لهم ضغط، لان ملي تيكون هناك تاخير تاع وظائف تاع التعمير شنو تيولي هناك ضغط على المواطن، وبالتالي كاينه امكانيه ديال ايجاد حلول، ولكن هذيك الحلول تتكون محدده في الزمن ماشي مفتوحه. ولكن ايضا ما يمكنناش نقبلوا انه في اطار هذه الليونه ان تكون هناك قرارات انفراديه. القرارات الانفراديه ما يمكن لها شكون وما يمكن لهاش زعما نسمحوا بها. تنظر بان السيد مدير الوكاله الحضريه ممكن يكون هناك اشكالات فيما يخص هذه النقطه ديال هذا التسجيل او التقسيم، يعني نوجدوا صيغه محليه اللي ما تتنافاش مع القانون. الاقتراح الثاني هو فيما يخص التدبير جيستيون اوربان او هذوك الملفات اللي تكلموا عليها الساده الرؤساء اللي بالفعل ما تتحضرش بالموافقه، هي ما تتحضرش بالموافقه فقط لعدم المطابقه التصاميم التنفيذيه او الوثائق التنفيذيه، ولكن هناك ايضا مسؤوليه ديال الجماعات، لان الوقت اللي تيكون تصميم التهيئه يعني تجاوز يعني مده الصلاحيه ديالو وما تيتمش استصدار ما يسمى لي زاريتي دو ميزاليتود، لان لحد الان باش شفنا زاريتي دو ميزاليتود لان الاختصاصات تاع الجماعات. هاد الاختصاصات الميزاليتود شنو فيهم؟ واضح تعطي الامكانيه في بعض المناطق اللي مثلا ما تعرفش تغيير او ما تعرفش تغيير مستقبلي ان ممكن نرخصوا فيهم، والمناطق اللي بالفعل غتشملها بعض التغييرات هذيك تعطي الحق لديك اللجنه انها توقف، ماشي توقف تتجمد هذاك التراخيص، ولكن تيلزم ايضا على الوكاله الحضريه في مده تاع 6 اشهر اللي ممكن يعني غونوفلي مره واحده ان في خلال سنه ممكن اخراج واحد التصميم التهيئه في الوقت. هذا تيتفادى ايضا تيولي عندك ضغط على الجماعه وعلى الوكاله الحضريه لاستصدار هذه الوظائف ديال التعليم. اذا هنا الاقتراح الثاني فيما يخص هذه الملفات اللي بالفعل على مستوى اللجان كانت غير مطابقه، اللي غنطلبوا من الوكاله الحضريه ان تعطينا ان تيبولوجي ديال النوع ولا ناتور ديال هذوك لي غوفي، وغالبا غنلقاو واحد 80% او 90% مرتبطه كثير يعني بهذا عدم المطابقه ديال وثائق التعمير. وكاين حالات اللي يجب زعما استغراب ليه كيفاش منطقه تنعرفوها مساحه خضراء حسب تصميم التهيئه او تكون زون نون ديفيكالتي غير صالحه للبناء، وتيجيب لك المهندس المعماري يعني مشروع ديال مثلا ايفاك ديال 4 طوابق او 5 طوابق
ما يمكنش نقولوا راه هذا الملف تم اعداده من طرف مهندس معماري كذا وهذا وهذا وهذا، لان هناك مسؤوليه. خاصنا نرفضوا باش نقدموا واحد الملف يعني للترخيص على واحد الوعاء عقاري بحسب تصميم الهيئه، يعني تيخصص هذيك المنطقه لمساحه خضراء او تجهيزات عموميه او مناطق مثلا اللي تكون يعني غير صالحه. اذا اللي مطلوب الان ايضا التوصيه الثالثه هو فيما يخص هذه التصاميم التهيئه، كنطلبوا من الوكاله الحضريه تقدم لنا الان جدوله زمنيه يعني غير بلانين ديال جميع الوثائق التعميريه باش نبقاوش نقولوا راه ما تعرفوش واش من هنا سنتين او ثلاث او 4 سنوات غيتم استلزام. يعني فوق غير بلانين ديتاي ديال التصاميم تاع التهيئه الان اللي هما في طور الانجاز. وفيما يخص وثائق التعمير اللي المده ديال الصلاحيه ديالهم غتنتهي من هنا سنتين او 3 سنوات، يجب البدء في الاعداد ديالهم. لان شنو واقع؟ عطينا مثلا حسن لا مده الصلاحيه كانت سنه 2008 ومن بعد بدينا نصدو يعني تقريبا في 2010 ولا شي حاجه، وشويه جات هذيك ليتود هذا وحنا في 2014 الان ومازال تصميم التهيئه ما خرج. هنا مازال تنشتغلوا على تصميم التهيئه تاع 2008 مع العلم ان هذا تصميم التهيئه 2008 راه تم الاصدار ديالو فوقاش يعني 10 سنوات 1998 وما بين هذه ال10 سنوات كانوا هناك يعني تغيير جذري مضاعفات ايضا الزلزال، وبالتالي اذا هناك بالفعل اننا تنوضعوا نفوسنا في واحد الموقع يعني حالي الشيء وتتولد ضغوطات كثيره من طرف المواطن. اذا هذا تنظن هما 3 ديال التوصيات اللي ممكن نشتغلوا عليها في اطار النقاط اللي تم التدارس ديالها على مستوى هذه الجمعيه. كاين ايضا نقطه اخرى اللي تم الاطار ديالها ديال السكن. السيده رئيسه المجلس كتسمى السكن الاجتماعي. السكن الاجتماعي على ما اظن خصنا نبدعوا شيئا. علاش؟ لانه بالفعل هناك جهد كبير للتبديل، هناك عمليات كبرى للتبديل، ولكن في اخر المطاف تنشوفوا شكون المستفيد. يمكن الفئات اللي خصها هي تستافد من هذه المشاريع ماشي هي اللي تتسوق، لان اولا النص القانوني ما تعطيش يعني واحد معايير اللي مرتبطه لا كاتيجوري سوسيو بروفيسيونال. تنظر مع جميع المنعشين العقاريين اللي غيقدموا مشاريع ديالهم ملي تيدار في مدن اخرى تيداروا دي كونفونسيون، وفي هذوك لي كونفونسيون تنحدوا الشروط تاع الاستفاده، وهناك لجنه ديال التتبع باش يمكن الساكنه ولا سيما ذو الدخل يعني الحدود خصهم الاولين يستافدوا. اظن هذه انا تنقولها لكم دابا جميع المشاريع اللي غتبدا راه ما يمكن ليهمش يجي لي واحد اللي ما عندوش هذيك الشروط ويستافد منه. اللي غيستافدوا منهم هما الناس اللي خصهم يسكنوا لهذه المشاريع، لان شنو اللي دار؟ ليكزونيراسيون تي في. ما يمكنش الدوله تعطي هذيك ليكزونيراسيون تي في اللي واحد 40,000 درهم يعني نازل عليها، وباش يمكن شي شخص اخر هو اللي يستافد منها اللي ما عندوش الشروط تاع الاستفاده. اذا هذا الشيء ديال نقطه اخيره وهذه يمكن اضافه لهذه التصاميم التهيئه ومعالي الوزير غادي يتم منها كثير، هو فيما يخص نشاط بيربان عشير. انا تنظن اللي خصنا نشتغلوا عليه في هذه المنطقه الان هو اعداد يعني موازاه مع تصاميم التهيئه تكون عندنا الضابطه المعماريه والهندسيه لكل مدينه، وتولي ماشي ضابطه، هذيك ضابطه تكون ويتم الادماج ديالها فلان في لو بلان داميناجمون باش تولي اوبوزون. يعني تقول لي غنجيب هذه الحسيمه وغادي نبني، راه تعرف اللون كيفاش غادي يكون والتقويصه كيفاش غادي تكون يعني هذه هي الضابطه، هي اللي ممكن تطبق ان كاشي خاص بالنسبه لهذا المنطقه. دونك لا شارت بيربان اركتيكتورال تنظن هذه نقطه مهمه. واخيرا معالي الوزير جا في التدخل تاع السيد رئيس الجهه، ويمكن انا غنخرجوا على المجال ديال
التعمير وغندخلوا في مجال ديال الاعداد ديال الطرق لاميناجمون طريق. فبالفعل مع كاين الان على مستوى ديال الجهه المخطط الجهوي لتهيئه الطرق اللي خرج يعني مجموعه ديال توجيهات استراتيجيه لتنميه المنطقه. اولا هناك هذه التوجيهات تتهم اللي غنسميو دي زيسباس كويرون. تكلمنا على المناطق الجبليه والقاريه، وتكلمنا على الشريط الساحلي، وايضا تكلمنا على اللي غنسميها لو غرو بول، لو غران بول الحوسيه اللي هنا 10 او 15 سنه اللي بدا الان حتى يتنفذ. يعني نظن تنجي راك في الحسيمه وتدخل من الحسيمه ما تعرفش واش انت في اجدير ولا في امزورين ولا في ليبوعيد. ما كاينش هذا، يعني انه على مستوى يتجاوز بكثير هذاك التقسيم الاداري ما بين جماعه وجماعه اخرى. وحتى ملي تنخرج من الشريط الساحلي ديال الحسيمه وتنقطع يعني واد النفور وتنتواجد ماشي في جماعه اخرى ولكن في جهه اخرى، ولكن بالنسبه للمواطن ما تيحسش بها. مثلا نتكلموا على الخليج ديال الحسيمه، راه تنتكلموا على واحد الامتداد طبيعي ديال واحد المنطقه للتنميه ديالنا او التنميه تاع مرتبطه كثير يعني في التوجه الاقتصادي والاجتماعي لهذه المناطق. اذا هذو هما نقول الفضاءات الثلاث على مستوى ديال اقليم الحسيمه. عمليا الاجراءات ديالهم كما قلت. بالنسبه للمناطق الجبليه اللي تنقترحوا معالي الوزير هو مع المصالح ديالو والمصالح ديال على المستوى الجهوي والاقليمي هو يكون اعداد هذه المخططات، ومن بعد نشوفوا يعني التركيبه الماليه ديالو اللي تتهم البنيه التحتيه، القطاعات الاجتماعيه والقطاعات الاقتصاديه، بالاضافه للشق ديالو التنموي. تيبقى لنا الشريط الساحلي موجود يوجد على السيد رئيس الجهه فيما يخص لو بارك ناسيونال. البارك ناسيونال تنتكلموا على شحال 45 هكتار. هذاك البارك ناسيونال اللي هو مرتبط اكثر بالتنميه السياحيه والثقافيه تاع المنطقه، هذا حتى هو غيكون موضوع ديال المخطط وبدينا الان تنشتغلوا فيه. واخيرا هذا لو غرو الحسين ولا لا يعني الفضاء الكبير، هذاك الان هو كاين الاكراه الوحيد اللي كاين هو هذيك المنطقات ديالنا لا زون لو بيريمتر ايريغي. على ما اظن بالنسبه لهذا البيريمتر ايريغي راه الاشكاليه ديالو ماشي هو بديت كاينه لا سوليسيون دو باز، يعني كاينه بوزيسيون دو باز على مستوى وطني هو ما تنقيسوش. يعني هذه الاراضي المسقيه ما تبقاش، لان بالفعل هناك في مناطق اخرى تجارب اللي كان النتائج ديالها شيئا ما سلبيه، ولكن بالنسبه للمنطقه ديال الحسيمه عندنا خصائص ديالها. اولا حنا في المنطقه اللي فيها الندره ديال تاع الامطار، يعني اضعف نسبه منطقه هي المنطقه هذه تاع راه بحالها راه قلت السيد الوزير راه بحالنا بحال درس بالنسبه للمنطقه اللي اقل من 200 ملم في السنه، موان دو 200. ما يمكنش انت عندك يعني ان كليفيومتري لا بلو فيل وتنقولوا بان خصنا نبنيو واحد المنطقه ان بيريمتر هذه. ثانيا التوجه المعماري الطبيعي ما يمكن له يدار الا في هذه المنطقه، نظرا ان التراخيص الان على مستوى ديال نقول لونفيرونمون ديال الحسيمه ما يمكن لهاش، وهي اللي خلاتنا بالفعل هذه الاشكاليات اللي تنتكلموا عليها. هذا الشيء ديال التجزيء او التقسيم غير بدون ترخيص راه هو مرتبط كثير في الوقت اللي عندنا ليسباس فيتال دو ديفلوبمون هو هذه المنطقه اللي تنتكلموا عليها. على ما اظن بان مصالح وزاره الفلاحه راه غتكون يعني في الاستماع. اذا هنا الان المسؤوليه ديالنا هو اعداد مع المصالح تاع الوكاله الحضريه هذاك لو بون ارغيومون. اذا هادو هما انا غير
اغتنم الفرصه معالي الوزير اللي خرجتي، ولكن النقاش غني جدا اللي ناكد لكم مره اخرى بانه راه الساده رؤساء المجالس، السيده والساده رؤساء المجالس راه عندهم يعني رغبه قويه وراه تعبروا عليها دائما انهم باش يشجعوا يعني العمل تاع الوكاله الحضاريه. الوكاله الحضاريه تنظن بان عندها ايضا نفس الالتزام. غير تنقول فقط بانه هذه المساله هذه راه ماشي هو هذا عمل تاع فريق، يعني خصنا نشتغلوا على اساس انه يكون هذا التواصل يعني مباشر ما بين جميع المصالح، لان هذه اشكاليات هي اشكاليات مشتركه، راه ما يمكنش فرد اللي يفتح لا يمكن. ثانيا الوكاله الحضاريه معالي الوزير محتاجه بالدعم. تنظن بانه اولا في جميع التدخلات وحتى الاجتماع تاع الوكاله في هذا الشهر هذا يعني راح نعطي البشريه لا ديسي ديال الخطاب تاع سيدنا الله يوسف، والخطاب يعني تيتكلم على ان المنطقه هذه خاص يكون عندها مخطط ان بلان دو ديفلوبمون انتيغري الون اي موان دونك هذاك لو بلان ديفلوبمون انتيغري احنا الان مطالبون باش نقوموا به، ولكن الوكاله الحضاريه باش تقوم بهذا الشيء وهذه الدراسات راه ما يمكنش 21 مليون درهم اللي كانت تسناها في 2013 ودخلت منها 6 مليون درهم. ودابا الان ملي تنجي ل 2014 ملي تنشوف هذيك الميزانيه والبرامج والطموحات فيها اكثر من 41 مليون درهم. يعني الا مشينا على هذا الشكل هذاك الشيء تاع بوجيبار 3 مليون درهم راه فيها 1 مليون درهم تاع العام اللي فات مازال ما شدوهمش، وجوج مليون درهم اذا تطلبوا معالي الوزير نظن بان مع مصاريف تاع وزاره الاقتصاد والماليه خصها تواكب الوكاله الحضاريه ديال الحسيمه باش يمكن لها طرحها للمستوى ديال التطلعات ديال المنتخبين وديال الساكنه باش يمكننا بالفعل نحققوا وننجزوا هذاك الخطط التنموي المندمج للحسيمه ومنطقه الريف. وشكرا. شكرا